تبحث عن شركة سياحية توفر خدمات سياحية وبأسعار مناسبة؟ شركة الحكمة ترافل للسياحة. أفضل خدمات السياحة والسفر: سياحة داخلية، الأقصر، أسوان، القاهرة، الإسكندرية، شرم الشيخ والغردقة. سياحة خارجية: تركيا، الكويت، الإمارات. كما تتوفر لدينا رحلات العمرة والحج مع الإقامة في أقرب الفنادق من الحرمين الشريفين. شركة الحكمة، المنيا، 105 شارع سعد زغلول، أبراج السكة الحديد، برج الأندلس باء. للتواصل عبر الأرقام التالية: